تيشيرتي امريكي ولك سلاحي امريكي. انا بفلوسنا نشتري غراضهم وموادهم ونفتيهم بيهم. انتظر ابن با نون يا ها، با نون يا ها. يحزنني ويأسفني اني انقل خبر اصابه اخونا احمد الدليمي ابو امير بفيروس كورونا. يابا هذول كلهم حلقة مفقودة بيناتهم. منو هي؟ هو محمد بنية واللي حكى عليه احمد جيفة، واللي يقول لك با نون يا ها، با نون يا ها، واللي تألم على موده بعد اصابته بكورونا سعد فاصل حبيب دولة في امريكا. بس المفاجأة لقينا الحلقة المفقودة وتعالوا شوفوها. السلام عليكم اخوان، اليوم يوم اخونا الذهب ابو حبيبي ابو عزرائيل. مهدي محمد بنيه طيب. هاي رسالة إلى ال FBI وال CIA، ونقول لهم هاي هدية من عندنا لكم. يابا احنا وياكم من أجل أمريكا آمنة، إلا اللهم إذا ذولا كانوا سابقين بسنين ضوئية مثل أيوب سعد فاصل حبيب. احنا نقدم اعتذارنا وتحية لأبو عزرائيل. سلام عليكم.